أنا already يعني مالي محضرة بصراحة أي شيء، بس أنا كل ما هنالك إنه الفيلم بالفعل أثر فيني عاطفيا. الفيلم على قد ما هو بسيط كان كتير، بس على قد ما بيحمل قوة رغم شفافية الأنثى وأنوثتها، على قد ما هي بتحمل شجاعة وقوة. بفرجينا الامرأة في الوقت بالعصر اللي نحن فيه إنه امرأة جبارة، امرأة للحظة فيها تنسى عواطفها مقابل إنه للحظة تشغل فيها عقلها، إنه العقل هو المتحكم في المرأة أولاً وأخيراً من ثم عواطفها. التضحية اللي ممكن تقدمها الامرأة، الظلم لما بيع وبينكتم، كمان لما الإنسان ما يقدر يعبر عنه، هذا لحاله ظلم، هذا لحاله كمان بنقول عنه ظلم. وأنا بحيي كل امرأة بالفعل قوية جبارة، وكل امرأة بالوقت اللي نحن فيه بتفضل العقل عن القلب. بس، وتحياتي للكل.